هو ايه الميزه اللي شايفها المدرب بتاع مصر في علي جبر؟ ايه الميزه؟ انا مش فاهم بصراحه. المنتخب اداؤه زفت، اداؤه زفت والله العظيم. انا شفت الشوط الاول بس. اداء المنتخب بايظ اصلا. ده محمد صلاح موجود ولا تريزيجيه ولا زيزو ولا اي حد. بس بص، مفيش حد، مش هقول استثناء، مفيش اي حد بصراحه يعني. لا يا جماعه، احنا بقى غني غني ايه يا جماعه؟ مالكم في ايه؟ وده مستوى، ده اداء. اقسم بالله ده هنقابل هتقابل كده في كاس الامم ازاي؟ هتلعب بالاداء ده ازاي؟ هنفضل بقى نعمل زي الاداء يا جماعه؟ لازم نمضي الفريق من تحت. الله يسامحه اتحاد الكوره، الله يسامحه. اقسم بالله ما بوظ سمعتنا وبوظ الكوره في مصر الا اتحاد الكوره. ايه يا عم؟ طب هنعمل ايه طيب في انت عندك البطوله هتبدا 13 يناير. طب هنعمل ايه بقى؟ قول لي هنعمل ايه في الاداء بتاعنا هتصعد برضه للنهائي وتطلع تاني؟ ما احنا ما كناش نستحق بصراحه اصلا نصعد للنهائي. ده هي كانت بالبركه كده، ودعاء الوالدين ودعاء الشعب. ما علينا، نبدا حلقتنا. طبعا ان شاء الله نهائي السوبر الافريقي يتحدد يوم 13 اغسطس، 13/8 ان شاء الله. طبعا ان شاء الله عامل حسين لازم يعمل حسابه. مفيش ماتشات للاهلي خالص في الدوري، عشان ايه؟ ما بقاش الدنيا تاني. وكان في كلام بأقاويل بتقول كأس العالم للأندية اللي هتبدأ يوم تقريبا يوم هتبدأ في شهر 12 تقريبا. بقول لك يعني 12 بيقول لك انت الدوليين هيروحوا، الدوليين هيمشوا يعملوا معسكر. يا عم 12 و13 واحد، شهر بحاله هتاخدوا بتعملوا بهم ايه يعني؟ البطولة هتبدأ 12، هتخلص اخر ماتش 22. يا عم خليها لحد 26 وبعدين خدهم. انت كمان بعد 26 عندك ماتشات دوري. يعني الاهلي كمان بعد ما يخلص كاس العالم للانديه عنده ماتشات دوري. والله عنده ماتشات دوري وهيلعبها. يبقى محدش بقى يا جماعه من الاعلام المضلل يطلع يقول الاهلي دوليين هيغيبوا تاني. هو مفيش الاهلي وراكم يا جماعه، ده عايزين يكسروا مقاتوا خالص. وهو الحمد لله يعني من عند ربنا بيساندنا. مش عارف انا، سبحان الله الناس دي ايه يا جماعه. طبعا محمد عبد المنعم عفوا يا جماعه. طبعا محمد عبد المنعم جاي له عرض من هلال السعودي، عرض بقى مغري ب 12 مليون دولار، اللي هو ب 360 مليون جنيه مصري. هو انا شايف محمد عبد المنعم، هو نصيحه طبعا، المبلغ ده يأمن مستقبله، يأمن مستقبل مصر. انا شايف انه يأمن محافظه بالكامل. ما علينا، المبلغ كبير بصراحه. بس انا عايز اعرف، هو اللي عاوز يقعد في الاهلي كده كده بياخد مبالغ، بياخد فلوس ومرضي كمان. بس الاهلي في الشرق الاوسط ده يعني الاهلي كده كده هو اللي اكتر فريق بيروح كاس العالم للانديه، واكتر فريق بياخد بطولات في العالم، واكتر فريق بيتوج، واكتر فريق بيفرح، واكتر فريق من كل حاجه. حتى لما بتاخد فلوس يا راجل بتكون عامل بيها، بتبقى عامل بيها. لو ما تروحش فريق اخره دوري او ما بياخدش اي حاجه ويقعد يطالب بحقه بحاجه ما بتعملش حاجه، يا عم يبقى انت وشك ولا ليك لازمه ولا النادي كله ليه لازمه. انا مش بقلل من هلال السعوديه يا جماعه، مش بقلل. بس الاهلي احنا بنتكلم الفلوس مغريه وفلوس كتيره جدا كمان. بس اقسم بالله محمد عبد المنعم والله العظيم المفروض يروح الدوري الانجليزي. والله محمد عبد المنعم مكانه الدوري الانجليزي اقوى دوري، وجهة نظري. اتقل بس عليه شويه. محمد عبد المنعم لسه ما شاء الله المستقبل اللي قدامه كبير لسه ما شاء الله. معلومه برضه على السريع كده يا جماعه، هو اللي افتتح البطوله للاهلي بجول، وهو اللي اختتم البطوله الاهلي بجول. ما شاء الله عليك يا ابني، والله ربنا يحميك يا جماعه. عشان ايه؟ كل اعوذ برب الفلق من اي حد يحسد الولد ده. اما يا جماعه عن عرض حمدي فتحي فده يعتبر، انا من وجهه نظري ان حمدي فتحي خدنا منه 6 سنين
خدنا عصارته يعني، خدنا عصارته. الراجل يشوف مستقبله بقى بصراحة، أنا شايف إنه يشوف مستقبله بصراحة يعني. وبرضه اللي بياخد يا جماعة مليون دولار، ده بياخد في الأهلي ربع مليون دولار، عفوا ربع مليون دولار في السنة. وبرضه هياخدها ربع مليون دولار برضه، تمام، في الوكرة. بس ده في الشهر، في الشهر. فطبعا انا شايف شايف ده، غير ان هو هيتباع ب 3 مليون دولار. طبعا انها تتوصل كان اخره يعني من 4 ل 3 ونص. وطبعا هيكون في اتفاقيه، لان حمدي فتحي قاعد مع كولر، وقاعد مع سيد عبد الحفيظ، والدنيا ايه مشت يعني، الدنيا مشت. فطبعا يشوف مستقبله. الاهلي في عنده 7 بدلاء يعني، في واحد مغربي، في صفقه مغربيه، وفي 2 مصريين، في واحد عربي. يعني ما شاء الله الاهلي قدامه 7 في الصفقات الجايه بقى بديلا لحمدي فتحي. نختم بقى حلقتنا يا جماعه بخبر مهم جدا جدا للزمالك، يعني ده للزمالك بصراحه، يعني نخلي دي للاخر. الزمالك ممكن يشارك في كأس العالم للأندية 2025. ازاي؟ حد يقول لي ازاي؟ ازاي بقى؟ لأن طبعا هم هياخدوا بطل نسخة 21 و22 و23 و24. طبعا 25 دي اللي هتروح فيها. طب مين نسخة 21؟ كانت الأهلي وكايزر. 22 كان 22 الأهلي اللي خدها، الوداد خدها، الاهلي خدها اخر سنه اهي. فهي بتتراوح بين الاهلي والوداد وكايزر، هياخدوا 4. طب ازاي الزمالك يدخل في حاله واحده بس، ان النهائي يكون بين الاهلي تاني والوداد، او الاهلي وكايزر، او الكايزر والوداد لا سمح الله يعني. ان شاء الله الاهلي في النهائي برضه. فالاهلي، انت كزملكاوي شجع الاهلي، شجع الاهلي او الوداد برضه يعني ايه. بس انت عارف الاهلي يروح وايه، بيكمل الاخر المشوار دايما. فانت الاهلي وصل للنهايه يا جماعه. فانت تعرف ان الزمالك هو 20، هو نسخه 20 كان وصيف. فهم هياخدوا الوصيف هنا، لان انت كده البطوله متراوحه بين الاهلي وكايزر والوداد 3 بس، 3. فعايزين الرابع الا اذا طبعا الزمالك مش في الكونفدراليه. فمستحيل يشوف كاس العالم للانديه، لا الا اذا لو كان دخل دوري الابطال وجاب الوصيف، او خد البطوله. بس دي هيبقى وصيف. ما علينا، هو بره الليله اصلا، بره الليله دي. هو كده عشان يضمن مكانه في كاس العالم للانديه لازم كايزر او الوداد والاهلي هم الثلاثه يقابلوا. لازم النهائي يكون بين دول من ال3 دول، عشان هو يضمن يبقى الرابع في كاس العالم للانديه. طبعا خلصت حلقتنا يا جماعه كده. انا بس في حاجه اخيره برضه، مش بطلب لحد يشترك، تمام، والله العظيم مش بطلب حد يشترك. وبحب وعادي يا عم، انت ممكن شايفني انا مش لايك غيرك يا عم. لا، مفيش حد محبوب بالكل ومفيش حد مكروه من الكل. انا اقسم بالله دي عاملها حاجه يعني حاببها، حاجه زي ما تقول هوايه. اقسم بالله هوايه، احب اطلع احس اللي جوايا يعني. انت واخد بالك؟ احب اطلع انا يا عم، دي هوايه. انا ما بطلبش حد ما تشتركش، وربي ما بطلب من حد يشترك. يلا السلام عليكم.